حنا يا سيدي وقعنا مشكل في العمارة 99 في ال bloc 16. وقعنا المشكل ملي كانت الايام اللي كانت كطيح الشتا، ديك الشتا اللي طاحت بزاف ديال هذا ديك قوة اليوم الشتا، وهذه العمارة هودت واحد الحجرة ما بين العمارة والعماره. قالوا لنا بقينا كنستقصيو العماره، قال لك العمارة بحال اللي نهارت هودات على الجنب. جابوا لنا ورقة بالاخلاء خصنا نخويو، ما عرفنا راسنا من رجلينا. ما بين هضرنا على ديك الحجرة اللي طاحت شنو العمارة فيها الشقة وهذه، قالوا لنا خصكم تخرجوا. جابوا لنا ديك الورقة اللي شفتيها اللي عطيناها لك باش خرجنا، باش عطاونا هنايا ورقة الافراغ. عطاونا ديال السلطة. ورقة الافراغ زعما ماضيين عليها ومكاشيه وكل شيء، وعطاونا جينا لهاد ال garçonnier. انت كتشوف ورا الدار ديالنا مصلوحه، شفتها كيفاش دايرة. عطاونا هاد سميتها، هي باقا ما ساكنة ما حتى شي حاجة. شوف الحالة ديالها كيفاش دايرين. وحنايا خمسة د النفوس هنايا باش عايشين، ما البالكو راه حالته حاله كيفاش داير. الولد عندنا صغير كيخرج، الدار كاملة محفره كلشي. وما من ديك الساعة ملي خرجنا دابا شهر وزيادة ما سقسا فينا حتى شي واحد، ما هضروا معنا. مثلا الاول كان كيحاولوا علينا غير باش نخرجوا من تما، ملي جا المقدم جا ديك الساعة كلشي حضر باش بغاونا نخرجوا. ملي خرجنا ما داروا حتى شي حاجة. حنا كنتسناو والو. ملي هضرنا معاهم على الحقوق ديالنا قالنا سيروا فيما ما بغيتو، اللي بغيتو ديروه ديروه. هذه كنطلبوا من المسؤولين ومن اي اللي غيشوف هادشي، الملك ديالنا الله ينصرو، اي واحد اللي غيشوف هادشي بغينا تشوف لنا الحالة ديالنا. هادشي هذا لا اله الا الله. هاد الضحى هادو راه ما كنهضرش غير عليا نفسي، راه حنا 12 الشخص اللي ساكن في ديك 12 أسرة. 12 الاسرة اللي ساكنة في ديك العمارة. خصنا نشوفوا الحال ديالنا ونشوفوا لنا هذاك سميتو. قالوا لنا بان داو التحاليل يشوفوا هاد التربة واش من بعد غتزيد تهوى او اللي يديروا حق هذيك العمارة كالا. حنا ما كنطالبوش، حنا نطالبوا يشوفوا يعطيونا التعويضات ديالنا. حنا راه خاصين فلوسنا تما. يعني نتوما باش شريتو زدتو صلحتوا الدار بفلوس. à part. شحال تقريبا خسرتوا؟ حنايا غير اللي مشاتنا وقال شي 8 المليون اللي مشاتنا في الصلاح. هذه غير ديال الاصلاح. هذه غير الاصلاح. درتو الزليج عاودتوها بالصباغه. عاودناها بالصباغه درنا ليها. وعلاش فاش دخلتو كيفاش جبرتوها؟ حالتها بحال هاد الشكل هادو، كفس منها، كفس من هذه كاملة غامله كاملة مقشره. عاودنا لها كلشي صلحناها من مدى وجدي كاملة. شوف هاد البلوده هذه اللي هنايا، ديك العمارة اللي دخلنا لها في الاول كاملة كانت هكايا كاملة. والاصلاح ديال الدار تينا شفتي شنو خاسرين، عاد صلحنا كوزينه دوتشات كلشي حالته حاله، ما بقات حتى شي حاجة ما خلينا ديال الضوء. الباب هو الاخر ما خليتوش ديال الضوء، بدلناها كاملة في الاخر. دابا بكل سهولة اجي تسكني هنايا باش تستقري باش dépanner. دابا جاب هادي لهاد العمارة هادي. بدينا من 2015 بلغنا السلطات، بلغنا. بديتو كتشوفوا ان الدار دينا الشكاية. انا راجلي دار syndic ديال سميتها باش نحلوا هذا المشكل. شنو كيجيو كيصوروا كيمشي كيقول لك لا الدار صحيحه. حنا بغينا نعرفوا هاد الناس علاش في الاول يقولوا لنا راه كاين فيها مشكل، ما يقولوش لنا لا ما فيهاش، قال لك صحيح meuble صحيح ما فيه حتى شي حاجة، وهي اصلا المشكل كاين في الارض وهي بدات من 2013. هذا المشكل بدا عندنا حنا من 2013. اللي كتقول لك يقول لك البنية صحيح ما جبنا مقاول كيقول لك الارض كتهبط. حنا كنحسوا بالارض دائما الارض كنحسوا بها كتمشي. اضطرينا بجميع الوسائل معاهم، ما لقينا معاهم حتى شي حل. حتى سمعنا سميتها كنعيطوا المقدم كيجي في الليل كيهدلنا صافي. جاو صلحوا الكطريه، موقفتهم انا اللي وقفتهم اللي هضرنا معاهم داكشي. جاو الترقيع، حنا قلنا لهم باغيين داكشي جذري، صلحوا لينا داكشي. حنا نعرفوا راسنا شنو هو المشكل، حنا باش تحسوا بالامان، باش نحسوا بالامان. حنا صلحنا الدار لقينا والو. داكشي انا كنحس سميتو هذا الباركو هذا بحال ملي كديروا هكا كتحس بيه كامل كيتهز، كتصب علينا الشتا تكرفص. ما نقدوش نجيو نرجعوا له، لا حنا ما بقاش فينا الثقة ديالنا فاش بقينا نثقوا في الضحى. كذبتي عليك، علاش نثقوا فيه؟ كاين السكنات تبناو مورانا كيفاش دايرين السكنات كيسكنوا، حنا كنمشيو مع صحاباتنا وكنشوفوا هاد الضحى هادي شفيها ما تسكن بنادم اصلا كما قالت، واخا يريبوها ويعاودوها ما يعطيوش ما يسكنوا فيها. خاصنا ما عندنا ما كاين حتى شي حاجة هنايا، ما كاين سبيطار، ما كاين commissariat، ما كاين حتى شي حاجة كتحميك، شي حاجة هنا ما كايناش. واش قالوا لكم فاش جيتوا تشريو ان كاين المرافق العمومية؟ قالوا لنا كاين كلشي هنايا، كاين commissariat، كاين اعدادي، كاين مدرسه، ولادكم ما تخافوش فيهم، كلشي كاين، ما كاين حتى شي حاجة. حنا الحضانة وعاد عدلوها. وشحال وانتم ساكنين هنايا؟ من 2012. ولحد الساعة ما كاين لا commissariat، ما كاين حتى شي مرافق. ابتدائي كاين ناس مساكن انا بديت العائلة ديالي ديتو، اضطريت انايا نتحمل المسؤولية ديالي نديه الطبيب. الا بغيتي تمشي له الطبيب، الا بغيتي تمشي له خاصك الطوموبيل ولا الا مرض لك العايل بالليل او وقع لك شي حاجة، انا عارف الترابي هذا الا وقع لك خاصك تمشي، والمواصلات قليله ما كايناش هنايا، تسنى تجي طرامبيه. حتى تجي الترامبيه عاد يمكن لك تمشي تفك في الشؤون ديالك وهادشي. وحنا هادشي بزاف، بغينا هادشي يوصل للسلطات ويجي الوالي ولا يجي اي واحد يطمنا ويشوفوا هادشي. حنا ما تيقاش في هاد الناس اللي كيهضروا لنا، باغيين غير مصلحة لراسهم باش يزيد يتباع عليهم السكن ويزيدوا حقاش باقي عندهم الديور الخاويين خصهم يبيعوا، ما يمكنش يخربوا الخدمة ديالهم. وما هادشي اللي خاصهم. حنا بغينا شي حد اللي يدو امنه ويدخل لنا في هادشي ويعطونا الحق ديالنا. هادشي اللي خاصنا هذا ويعطونا. واش حنا خرجنا الدم جوفنا خسرناه في الديور ديالنا، في الاخر عاطينا خربه. واش هادي يسكن فيها شي حد؟ هادي اش من سكن هادي؟ اشوف باطيو قداش والبروده برودة. انا ملي جيت لهنا وانا مريضه قسما مرزيه مريضه، كل طبيب واش كيقول لي؟ كيقول لي فيك ال sciatique، كل واحد كيقول لي. ملي جيت لهاد السكنة هادي.